ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير وكويسين. في الفيديو النهارده هقول لكم بقى شويه من الاسئله بتاعتكم وهنجاوب عليها. هي اسئله مختلفه كده ومتنوعه، فيلا بينا نبتدي على طول. وطبعا لو عندكم اي اسئله جديده اكتبوها لي تحت الفيديو ونعمل جزء تاني ونكمل بقيه التعليقات. اول حاجه خالص، الناس بيسالوني على حد بيقول اتواصل ازاي مع فندق بورسعيد. انا كنت مسافره بورسعيد من كام شهر. للناس اللي ما تعرفش هسيب لكم الفيديو ده في علامه الاي فوق، هيظهر دلوقتي. اما تخلصوا الفيديو هنا روحوا اتفرجوا عليه لو حابين، عشان تعرفوا انا كنت عامله فلوج كده وبعمل ايه والكلام ده كله، وتحضير الشنطه بقى والكلام ده كله، ليه بنروح اصلا بورسعيد. طيب، ففي الحد اللي بيسأل ده اتواصل ازاي مع فندق بورسعيد. بتتواصل عن طريق رقم التليفون، بتجيبه من على جوجل، تدخل تكتب فندق البسيوني، هو اسمه البسيوني. بتدخل تكتب كده وبيظهر لك رقم التليفون وايه بتكلمهم. اكتشفت ان المايك كان بعيد شويه، فاعذروني بقى لو الصوت كان واطي سنه. نستحمل بعض يا جماعه. طيب، السؤال اللي بعد كده ليه علاقه برضو بالفندق بتاع بورسعيد، وهو حد بيقولي لو سمحتي ارقام التواصل ايه. انا لسه قايله اهو. حد تاني بيقول اقرب رحله امتى. هو ده تقريبا ان هو بيفتكر ان انا شغاله مع الفندق او حاجه، فانا معرفش اقرب رحله امتى. هو الفندق مش بينظم رحلات، هو بتتصلوا بيه وبتشوفوا الوقت اللي انتوا رايحين فيه، في اماكن وفي غرف تقدروا ان انتوا تروحوا في الوقت ده ولا لا. هي دي كل الفكره. فاقرب رحله امتى دي زي ما قلت لكم، روحوا خدوا الرقم من على جوجل واتصلوا بيهم. والافضل ان انتوا تشوفوا الاول الفندق في مكان في الوقت اللي انتوا رايحين فيه ولا مفهوش مكان، وبعدين احجزوا. يعني خلوا التيكت بتاعة الباص في الاخر خالص، ما تخلوش تيكت الباص تكون في الاول، لان الباص بتلاقوا فيه حجز في كل الاوقات، لكن الفندق ممكن ما تلاقوش في كل الاوقات اللي انتوا محتاجينها. طيب، ايا كان بقى الباص احنا بنروح عن طريق ايه. لو في حد عايز يعرف، يا اما سوبر جيت يا اما جو باص، كل الحاجات دي بتروحوا الموقف او عن طريق الويب سايت وبتبداوا تحجزوا براحتكم كده او كده. طيب، ايه الحاجه اللي بعد كده، وهي ان انتوا لو في وقت معين حابين تروحوا فيه مثلا وما لقيتوش وقت في الفندق، الوقت اللي انتوا رايحين فيه ده ما فيهوش مثلا مكان، بعتولي على الدايركت مسج على انستجرام وانا هرد عليكم باسم فندق تاني احنا بننزل فيه لو خلاص اضطرينا احنا عايزين نروح في الوقت ده، وفندق البسيوني مثلا ما فيهوش مكان، لان احيانا بيحصل كده. طيب، ايه السؤال اللي بعد كده، وهو بقى هنرجع خلاص كده مفيش حاجه ليها علاقه بالفندق تاني يعتبر. حد بيقولي المج الحراري بيتقشر من بره ولا لا. انا كنت عامله فيديو عن المج الحراري للناس اللي متعرفش، هسيبه لكم برضو في علامه الاي لو حابين تتفرجوا عليه. خلصوا الفيديو هنا وروحوا شوفوه. عامله له كذا جزء كده وقايله رايي وهو بيستعمل في ايه اصلا وكل التفاصيل دي. فهو مش بيتقشر من بره، لا، هو بقاله معايا سنه ونص ما تقشرش من بره ولا من جوه. فانا معرفش لو قعد اكتر من كده هيتقشر ولا لا. طيب، وانا بستعمله كتير وبستعمله في السفر وبستعمله في الشغل وكده كتير يعني. طيب، الحاجة اللي بعد كده حد بيقولي تقشير البارد الجلسة ب$500 ولا ب$500. انا كنت عاملة فيديو برضو عن التقشير البارد، هسيبه لكم في علامة الاي فوق، للناس اللي عايزة تعمل تفتيح لأي منطقة فيها تصبغات بأي سبب من الأسباب، بسبب الصلاة، بسبب مثلا بسبب الصلاة. ساعات الركبة يحصل فيها اختلاف شوية عن لون الرجل، ساعات الكوع، ساعات وش الايد لو في الصيف مثلا ساعات اللون يختلف شوية عن بقية الايد. فكل دي حاجات بتتعمل بالتقشير البارد في العيادات. فهي بتقولي تقشير البارد الجلسة ب$500 ولا جنيه. انا تقريبا ما وضحتش في الفيديو، فهي ب$500 مش ب$500. طيب، والكلام ده كان من سنة، فانا دلوقتي بصراحة معرفش لسه الاسعار كده ولا زادت شوية، يعني انا مش عارفة او قلت، انا معرفش، لان هما بيعملوا اوفر برضو العيادات. ولو انتوا عايزين تعرفوا انا كنت رحت انهي عيادة اكتبولي في التعليقات وانا هكتب لكم. هي في اسكندرية، يعني للناس اللي في اسكندرية. طيب، الحاجة اللي بعد كده، وحد بيسأل برضو على جمعية رسالة. في جمعية رسالة عشان اخد الشهادة لازم اتطوع كام يوم. انا كنت عاملة فيديو برضو في جمعية رسالة عن تفاصيل وكده، فهسيب لكم الفيديو في علامة الاي. نفس الفكرة مع الفيديوهات التانية.
بيقولوا انه علشان اخد شهادة، يعني هي عايز تاخد شهادة من الجمعية ان هي متطوعة هناك تقريبا، ده اللي انا فهمته. فبتقولي لازم تتطوع لمدة قد ايه يعني. فانا تحديدا النقطة دي انا معرفش فيها، فادخلي احسن اسأليهم هم على الصفحة بتاعتهم على الفيسبوك. الكاميرا فصلت معلش، فكنت بقول لكم ان الصفحة بتاعتهم اقدروا بقى اسألوهم على موضوع الشهادة دي بتحتاجوا لها تطوع ولا لا اصلا، او تطوع قد ايه والكلام ده كله، لاني تحديدا النقطة دي ما عنديش تفاصيل بصراحة. طيب بالنسبة للسؤال اللي بعد كده، وهو حد بيقولي بتستخدمي برنامج ايه في المونتاج. بصوا ده عشان الموضوع طويل هعمله فيديو لوحده، استنوا الفيديو ده هعمله قريب يعني. هكلمكم عن كل التفاصيل وطريقة استخدام البرنامج ده، لان هو سهل جدا وهو فور فري يعني. بصوا السؤال اللي بعد كده، وهو حد بيقولي اريد شراء لكريم ريجينكس. انا كنت عاملة فيديو عن كريم ريجينكس، ده كريم الشيف نونا على بانوراما فود تقريبا، بتعلن عنه هي كتير، فاحنا حبينا ان احنا نجربه. هسيب لكم الفيديو ده برضو في علامة الاي. هقول لكم باختصار دلوقتي، اللي عايز يشتري برضو الكريم من على الصفحة بتاعتهم على فيسبوك بتكتبوا ريجينكس وبتلاقوا البيج موجودة، وبتلاقوا الارقام وبتلاقوا الرسائل وكل التفاصيل دي، تقدروا تعرفوا كل المعلومات من على البيج بتاعتهم. السؤال اللي بعد كده، وهو لو عايزة اعمل تقشير بارد للجسم كله هيكون بكام؟ حد بيسألني كده لو عايزين يعملوا يعني التقشير اللي قلتلكوا عليه اللي في العيادات ده للتفتيح، هيكون السيشن كلها بكام؟ طبعا هتكون مكلفة. وبعدين محدش بيعمل تقشير بارد او كيميائي او احماض فواكه ايا كان النوع ايه للجسم كله، لان يعني مفيش اصلا حد بيعمل كده. ممكن الناس تعمل كده الليزر طبعا، يعني الليزر عادي، الناس ممكن بتعمل الموضوع ده، ليزر ازالة الشعر عادي ده بيتعمل اوكي، لكن محدش بيعمل تقشير للجسم كله. التقشير بيتعمل للمناطق اللي حصل فيها تصبغات اوريدي، لان انتي هتبقي مقشرة مش هينفع تعمليه زي للجسم كله يعني. بيتعمل للبشرة، التصبغات مثلا عندك حبوب في بشرتك وسابت علامات، فبيتعمل ساعتها بيبقى حلو قوي. بيتعمل تقشير لوش الايد مثلا في الصيف، ايديكي لونها اختلف عن لون بقية الايد، فبتعملي ساعتها تقشير. بيتعمل للكوع، بتسندي مثلا على المكتب كتير في شغلك او ايا كان، ففي اختلاف حاصل في درجة اللون، بيتعمل وش الرجل برضو لو بتلبسي سليبر وحاجات كده في الصيف، برضو نفس الكلام بيتعمل المنطقة دي، بيتعمل للركبة، بيتعمل لأماكن كتير، بيكيني، اندر ارم. فانتي ممكن تختاري اماكن كتيرة وتكوني عملتلها، لكن مش هنعمل للإيد مثلا كده كلها يعني، صعب قوي، هيبقى مكلف. هو مش هيقولولك لا طبعا، بس هيبقى مكلف مبالغ فيه، وهو اوريدي اصلا مكلف، مش سعره مش قليل. لكن هتطلع السيشن بكام فعليا؟ لا معرفش بصراحة، علشان ما اقولش اي كلام. انتي بتتصلي بالعيادة وبتسألي، بتشوفي انتي مثلا البلد بتاعتك فين والكلام ده كله، وبتبدأي تشوفي العيادات اللي حواليكي، وبتاخدي الارقام من على فيسبوك، وبتبدأوا ان انتوا تسألوا السيشن هتكون بكام للركبة للكوع للجسم كله، الحاجات دي كلها هم بيقولوا لكم. واستنوا اوقات العروض، مثلا اوقات عيد الام بيبقوا عاملين اوفر، في مثلا كريسماس، في الحاجات اللي هي دايما الحاجات الاجواء يعني اللي فيها مناسبات وكده. بس كده، دي كانت كل حاجة للفيديو. يا رب يكون عجبكم وتكونوا اتسليتوا. كفاية كده. هحاول اجمع شوية اسئلة تاني كده في فيديو تاني، ونبقى برضو نرد ونشوف، لان بتبقى لطيفة يعني، بنستفيد شوية معلومات مختلفة عن مواضيع مختلفة، مش موضوع واحد كالعادة. استنوني في الفيديو اللي جاي. لو حابين تتابعوني على مواقع السوشيال ميديا هتلاقوني سايبه اللينك تحت في الديسكريبشن بوكس. على انستجرام ببقى موجوده بشكل اكتر، وبرد كمان على الدايركت مسج هناك، واللينك بتاع الفيسبوك والتيك توك برضو موجود تحت في صندوق الوصف. هتلاقوني بقى هناك بنزل فيديوهات قصيره للناس اللي بتحب الفيديوهات الدقيقه اللي هي الريلز بقى والحاجات دي، فهتلاقوني موجوده هناك بشكل اكتر وبشكل اقصر. بس كده، اشوفكم في الفيديو اللي جاي، وباي باي.